أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن توجه إليه شيء لم يختر لي أن توجه إليه ومن توجه إليه شيء لم يختر لي بالآل والآل والأوثان من الشيطان الرجيم. ومن جميع ذلك فله الحمد والشكر والمنة على ما هنالك وإني بكثرة من الشيطان الرجيم ومن الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تبارك تعالى وصلى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بنهاية أبدا بالقلوب الكاتب وهذه القلوب والله على ما نقول وكيل. وأجاني جزاء ربي وجزاء خير الورى فيما كتبت رجزا. وأجاني جزاء ربي وجزاء خير الورى فيما كتبت رجزا. أجر الإله وجزاء الماحي قد أغنياني عن الأرماح. للمصطفى وجود قبل بالدري ما لسواي طاغ كل قدري. للمنتقى وجود بالذكار ما دون الذكور وأبكار. إلى نبي وجود في السفينة ما قال لي بركة المدينة. وديني قبل القناكر ساقا لغير جملة المناكر. علمني قبل ذا الكرم رضا مغزي الذي بارزني وقلب ذا. للمجتبى وجود الندى أمي ما قال لي منى بلا تداومي. إلى نبي وجود في البربري هدية أنا ونا كل ولي. ملكت خير الخلق عند بربري سر بي ملكت كل مغفري. إلى نبي وجود عند قلبا ما لسواي كان للبلوى. نباني النافع في قبل بذا من فاتيني وفلا يقبذا. قلت لذي الجلال والإكرام ما سيار لنا ذا انترام. وذلت للمختار كثرتنا من جهتي ما زالني فامتنع. في جذب القادر والمقتدر ما لي بي بذارة تقتدر. وجعل الله الذي هو الإله ما ضلني بلا غرور أو بلا كتابتي من سيوف ورماح. ردا لمن لي قال جودا بالسلامة. جود القد من يريد تربيه ومن لربه يريد ترقيه. لي وذل الباقي ثواب